عيش الفرح، حب الدنيا لا تشتكي وتلوم. قدمت أول مرة على The Voice انرفضت، وتاني مرة قدمت على The Voice كمان مرة تانية كمان انرفضت. أوف. قدمت بعدين على Arab Idol كمان انرفضت. أخير تعبت يعني، قلبي مل من هالقصة هاي، فعبيت program على ال website يعني.